السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا باشمهندسين هنتعلم ازاي نقدر نعمل او نستخدم الماتريكس تول انها تعمل لنا الجانتا تشارت عن طريق الباوربوينت. يعني لو انا مدير مشروع كونستراكشن مانجر محتاج اعرض مثلا الكي مايلستون للاداره عندي بشكل يكون كويس وشكل يكون احترافي، اقدر استخدم الباوربوينت عشان ادخل بقى بالباوربوينت وابدا اعمل التيبل بتاع التواريخ واحط الداتا. الموضوع صعب جدا. طيب انا بقى عايز بس اعرف الماتريكس تول هتسهل لي الموضوع ده ازاي. لو انا عندي تيبل بالشكل ده، عندي مثلا هنا السمري، الموبيلايزيشن والانجينيرنج، وعندك البروكيورمنت والكونستراكشن والتستنج اند كوميشننج والاف بيلد، وعندك عمود الستارت وعمود الفينش. عايز اعرض الكلام ده بشكل باوربوينت على الاداره عندي. هعمل الكلام ده بقى ازاي؟ عن طريق هنا كلمه جانتا تشارت. لو ضغطت على جانتا تشارت باوربوينت كده هيجي يقول لك حدد لي على الاكتيفيتي نيم كولم. فين الاكتيفيتي نيم؟ هقول له هو ده. بعد كده يقول لك الستارت ديت. فين الستارت ديت؟ هقول له هنا. بعد كده هيطلب منك الفينش ديت. ادي الفينش ديت. ما عليك بقى الا ان انت تضغط اوكي وتشوف دلوقتي هو هيبدأ يرسم لك الكلام ده ازاي. بس بيسألك دلوقتي يقول لك بس اسم المشروع هنسمي مثلا لو افترضنا execution of main building ونضغط اوكي. هيبدأ ان هو دلوقتي يفتح لك ملف باوربوينت ويبدأ يحط لك فيه الاكتيفيتي نيم والستارت والفينش، ويبدأ يرسم لك الشهور بناء على مدخلاتك ويحط لك السنوات فوق الشهور. وبعد كده هتلاقيه ان هو بيبدأ يملى البيانات من شيت الاكسل اللي انت حاطط فيه الموبيلايزيشن والانجينيرنج والبروكيرمنت والكونستراكشن والتستنج اند كوميشننج والاز بيلت. بعد ما يخلص نقل البيانات هيبدأ إن هو يرسم لك حاليا البار تشارت. فبدأ إن هو رسم لك البار تشارت بالشكل ده وكتب لك داخل كل واحد الاسم بتاعه. تقدر أنت تشيل المسميات من هنا زي ما تحب، وتقدر إن أنت كمان تغير شكل البار. مجرد بس إن أنت تغير شكل البار زي ما أنت عايز. يعني هتيجي هنا مثلا على الشيب فورمات من فوق هنا، تبدأ تغير الشكل. مثلا عايزه بلون مختلف، عايزه مثلا يبقى بارز. فدي بقى يعني ايه حاجات فورماتنج تقدر ان انت تلعب فيها براحتك. لكن هو رسم لك الشكل وكمان البدايات بتاعة كل ستيج، والنهاية بتاعتها هتلاقيها معمولة بدقة شديدة جدا. يعني عندك بدايتك 7/11، البداية هنا هي يوم 7/11، والنهاية عندك في يوم 6/1 فهتلاقي محطوطة يوم 6/1.